جيل ذهبي. باين نطرح عليكم واحد السؤال، كاش نهار في حياتك لقيت واحد زايد في النهار والشهر والعام اللي زايد فيه انت؟ انا اول مرة صرات لي، راه في عمري 30 عام، اول مرة هاد الايام ترسل لي واحد message ورسل لي carte nationale تاعه، صورها لي ورسل لي زايد كيما انا. اول مرة صرات لي، اول مرة نلقى واحد زايد كيفي. 20 افريل 1995. تحياتنا لجيل التسعينات. والسيد يسكن في مروانه وزايد في مروانه وانا نسكن في وهران. اول مرة نلقى واحد كيفي، وماذا بيا نزيد نلقى من لقدام عباد زايدين كيما انا. donc لا راك باغي تلقى بنادم زايد كيفك وتوأم تاعك زايد في الشهر والنهار والعام اللي زايد فيه انت، خلينا commentaire بارك تلقى واحد كيما هاك. وتحياتنا للجيل الذهبي. اصبر قبل ما تروح، العائلة ما بقالهاش بزاف ونوصلوا 150 الف متابع. لا شفت الفيديو يطلع لك، خلينا متابعه ودير لنا تعليق شباب، ومرحبا بكم كاع، وتحياتنا للجيل الذهبي.